اي مرحبا بكم الناس الكل، j'espère que عاملين جو كيفي. انا كنت نلعب في طريح باديل على روحي وتجيني information اللي انا حكموا عليا باش ندخل الحبس 3 اشهر. استنسنا وما دخلنيش، وباش نعاودوا نسمعوا اخبار هكاكا ومانيش داخلين. علاش مانيش داخلين؟ خاطر انا عندي ثقة في القضاء. اولا انتي تحكم عليا وانا مانيش موجوده، اللي انا موقفه شكون في الديوانه. كان جاو عندي المفاتح متاع البلاد ولا متاع الديوانه، منيش باش نضيع وقتي باش نمرمد واحد شليكه كيما السيد هذايا. انا اليوم خرجت باش نتكلم، عندي برشا ما خرجتش نتكلم، وعندي برشا مخليه الحكايات الفارغة هذوما للعباد الاخرين باش يلقاو شوية بلاصة ويحكيو عليهم العباد. ماش عندي وقت نضيعو كيفهم هما. انا اليوم جيت كنت باش نجاوبك انت بالذات، اليوم باش نجاوبك. الناس الكل تعرف كي انا نخرج نتكلم نقلب الدنيا. اما انا اليوم مانيش ناوية نقلب الدنيا، انا ناوية نكور بيك. اليوم باش نكور بيك تكويره حتى من Champions League ما عملتهاش، حتى كليبي باش يجيو يتفرجوا في التكويره. انت جرد فار متاع حبوسات، تدخل تخرج تدخل تخرج، حتى دارك ما تقعدش فيها، خاطرك شليكه ما تهنيش على روحك. لا les hommes d'affaires اللي خدمت معاهم ما قلبتهمش، لا نساء ما عملت لهمش harcèlement، لا الوسخ ما مسيتوش، لا الخمج الكل عندك انت. انا ما يقلقنيش كل درجين يقولوا مريم داخله للحبس 3 اشهر على حكاية فارغه، هاو خاطر عطيت رايي في الميديا، على خاطر هذا ما عجبنيش، على خاطرك انت شليكه. هذوما الكل ما يقلقونيش. اما انت واحد ماسخ كيفك انت، مازلت كي خرجت من الحبس البارح كاتب عليا انا statut مريم دبيغ لليت، ريحتك مازلت بالمرهوجه اللي تاكل فيها في الحبس تاع البارح ولا متاع ولتو البارح، من عليك وقت خرجت مانيش نتبع فيك. قالوا لي زاد اللي انت خواف برشا، في الليل ما تنجمش ترقد وتبول على روحك. حب ننشدك، قبل ما كتبت statut كي خرجت من الفينجا دوشت ولا مازلت؟ خاطر نشم في ريحة الشياط مازلت موجودة. خسارتك ريحتك منتنة وتحكي علي انا مازلت. حب نفهم حاجة برك، في بالكش انتي كي تحكي عليا كيكا تخوف البلاد وتخوف الشعب؟ معناتها انا وقيس سعيد فرد level، زوز ياسر قويين. انا رئيسة في تونس، عندي المفاتح نتاع الحبوسات وعندي المفاتح نتاع الديوانة، ونجم نمرمدك ونعملك fouille ونشكي بيك. شكونك انت باش نخسر عليك تليفونات و contactوات في الديوانه؟ مع كل احتراماتي راهو للاولاد نتاع الديوانه، صحابي ونحب الناس الكل، وعمري ما زيد تليفون لحتى حد. تكذب على العبيد وتهيج في الديوان عليا انا. ساعة اولا كان جيت انا عندي ال pouvoir اللي تحكي عليه ذيك الكل راني شادة البلاد، راني انا في بلاصة قيس سعيد. mais انت اللي تحكي فيه هذايا واللي تقول فيه، مادامك مكبش ومكسر راسك عليا انا، مخمم عليه ظهر فيك في الحبس تحلم بيا، بالك شي تحبني ولا في باليش حاسك انا تحبني. اما انا سمعت بيك اللي في دار خالتك يبعولوا لك في التلفزة نتاعك ويدردعوا لك في اللمبوبة. شنو فديت؟ قدرك طاح في البلاد، شلكوك برشا، توجعت في الحبس، بكيت على امك اللي تبكي عليك، بكيت على العباد اللي تسب فيك ومتشمتة فيك. donc vu que انتي طحت في القاع تحب تحط مريم دبيغ معاك في الحبس باش تعمل buzz. ماكش تعمل buzz بيا انا، c'est très très simple. تحب دخلني الحبس؟ كانك راجل، وهاني نقولها لك قدام الشعب التونسي الكل، كانك راجل وسيد رجال ولد امك دخلني الحبس ويزيني نهار كامل وانت تحب تستدعاني معاك في الحبس، كل مرة تحب تدخلني ها وانت ها ودرا شكون ها ودرا شكون. كان جيت غالطة وظالمة عبد ولا عاملة حاجة ولا متحايلة على العبيد ولا سارقة فلوس العبيد ولا نتمنيك على العبيد ولا نعمل في برشا حاجات خايبين، راني كيفك في الحبس. اما انا مانيش كيفك malheureusement. انا امي في الدنيا ذي جبتني normalement، انت امك خراتك زقتك جبتك خريه في البلاد هذايا، مش خريه كبيره، خريه في القاع، خاطرك مسخ وتافه وساقط وما تحشمش وذليل ورخيص. ونعاود نقولها لك، وكانك راجل دخلني الحبس. Sur ce، مانيش باش نزيد نطول عليك برشا وعليكم برشا. كانك ناوي باش تعمل حاجه، برا اعملها، وتو نشوفوا شكون باش يربح. انت déjà مولود خاسر في الدنيا هذه وباش تخسر معايا double. Donc ننصحك ما تزيدش تكتب statut واحد اخر بالعربيه، خاطر كان باش تكتب statut واحد اخر بالعربيه، وقتها باش نهز تليفوناتي وقول اللي تحب. اما باش نستعمل ال pouvoir نتاعي المرة هذه، اما ما عنديش pouvoir في الديوانه، في بلاصة اخرى، والبلاصه الاخرى تبارك الله راوك وفرحوا بيك برشا مرات. مرة هذه باش نقول لهم مش يفرحوا بيك، يعلقوك في ثريا. فمش ثريا غادي، نسيت. برا ربي معاك، وبرا اقعد بحذا امك ودوش، خاطر ريحتك جيفة ومنتنة وشايطة. وفي بلاصتك نطلب ربي ما فميش ما يسامحك ويخليك تدرج تتنفس شوية هواء متاع البرا. Sinon نعطيك نصيحة: في بقعة ما تخلص في الكري، برا شوف حالك كيف تشري الحبوسات، اكري بلاصة في الحبس. زيد تقعد تخلص في الكري البرا وانتي ديما لداخل. اش قولك؟ علاش تخسر في الفلوس؟ واحد جيعان كيفك ما كتكتك في كل شيء، جيت في ذي ما نجمش تكتكها. لا خليت لا حبس المرنقية، لا بوشوشة، لا متاع سوسة. اش قعدلك؟ شوف حبس زغوين، فماش terrain بجنبو باهي، اسرقوا زيادة، تحايل عليهم. حتى حبس بنزرت زيادة باهي هذيك، قالوا لي فيها برشا جماعة نعرفوهم باهي. تو نحطك في فرد cellule انتي وعبيد صحابي، ما تعرفش عليهم وقتي يعاودوا يستدعاوك، خاطرك انتي استدعاواتك برشا. Profite، بالحق profite، خاطرك المرة الجاية كي باش تدخل ما عادش باش تخرج، je suis sûre. Eh oui، مادامك انتي متشمت في العباد وماكش ناوي تتوب، يظهر لي باش تجيك ضربة قاضية المرة هذه. ونحب نقولك حاجة أخرى: أنا اللي عيط لي ولا يحب يدخلني للحبس مرحبا، نعرف روحي ماني عاملة حتى شيء وما نخافش. كيم كارداشيان مشيت الحبس، حتى باريس هيلتون مشيت الحبس، والحبس للرجال. خسارة ال titre ذي مش ليك انتي، الحبس ليك، اما الحبس للرجال. Sur ce نقولكم bye bye، مش ناكل شوية سوشي. برا سخن كاس حليب سخون ولا قول لهم يطيبوا لك حاجة بنينه، عندك برشا ما كليتش عاد ماكله تونسيه، تحبهم الفازيت عاد انتي. والله سخفتني، والله بالحق تسخف حالتك، كما قال شو اسمه في التلفزة مكربة. المشكل اللي العباد ما عادش تبكي عليك، ينجموا يبكيوا عليك من الاول، اما ما عادش يبكيوا عليك. ريت وين وصلت؟ باش توصل العباد تتشمت فيك كل ما تدخل الحبس، c'est que قلبك خايب برشا. حبيت juste نقولك حاجة: اللي انت وجميعتك الكل تلعبوا لي على الطيارة، حتى حد فيكم ينجم يمسني. La preuve، كملت لعبت الماتش نتاعي على روحي. برا التكة وارقد، اليوم عندك فرش نجم ترقد فيه.